مع ضيفتنا المبجلة المفضلة هذا المساء، المطربة التونسية سعدة، اللي تتميز بطابع خاص للأغنية التونسية وفيها برشا للأغنية التونسية. سارة النويوي على الطرف الآخر بكل حب. مساء الخير سارة. مساء النور ومساء الورد والأفراح، وأنا أول مرة على إذاعة قفصة. أهلا وسهلا. فرحانة أن نسلم على جمهوري العزيز الغالي في قفصة. أنا القفصة نحبها، قفصة البية، معناتها الجمهور اللي تابع فينا الكل من كافة ولايات الجمهورية. نحب نحييكم من منبر متاعي صوت فنانة الرشيدية سارة النويوي. نقولكم على السلامة واللي يسوق طريق السلامة، وإن شاء الله مرحبا بيا في قفصة. مرحبا بك في قفصة. عد رحب بنا بصويتك. رحب بصويتي. أيوة. أنا من نجم أقول يا لا لو يما المشينا بعد اللي مشات ولات ودارت. يا لا لو يما المشينا بعد اللي مشات ولات ودارت، ومازلنا صغار والناس حطرت يما. ما شاء الله عليك سارة، شكرا ليك على التحية. سارة نويوي فنانة رشيدية، فسارة نويوي متميزة بطبعها التونسي ومصرة على الطابع التونسي وتشجيع الأغنية التونسية. أهلا وسهلا بك. نزيد نتعرفوا عليك سارة نويوي. من هي سارة نويوي بالنسبة للمستمع؟ والله سارة النويوي هي فنانة بنت الرشيدية. بديت طريقي في الرشيدية وفي دراسة المألوف التونسي وفي مدرسة الرشيدية. معناتها دخلت للرشيدية وانا صغيرة، تأثرت على يد فنان كبير اللي هو المرحوم الأستاذ الفنان الطاهر غرسة. أيوة. اللي معناتها قدم لي أغنية من تلحينه وكلمات سي عبد العزيز الحاج طيب. هذيك بداياتي، وكانت الانطلاقة معناتها من دار الرشيدية. يقول لي أنت تفكرني معناتها بصالحة، وتفكرني بوقت اللي أطروها كبار الملحنين. فأنا كنت الحقيقة معناتها محظوظة أنه نتلمذ على يد المرحوم الفنان سي عبد الحميد بن علجية، سي محمد ساسي، عمالقة الفن التونسي. والحمد لله معناتها كذلك ما نجمش ننسى المدرسة الأولى، هي بابا اللي كان يحفظ القرآن وكان يحفظني طريقة الغنة وطريقة معناتها طريقة الأداء اللون الصوفي البدوي. وما يخفيش عليكم أني أنا أصيلة ولاية سيدي بوزيد. أيوة. واستقيت هالصوت هذايا التونسي هالجبلي من ربوع جبال سيدي بوزيد، اللي هي أرض خصبة وولادة وما تنجم تكون كانت تنجب صوت كيفي أنا. إن شاء الله نكون قربت شوية الصورة. أيوة. للمستمعين وباش يعرفوني أكثر، وعلى ليه معناتها يقعدوا شادين صحيح باش يقعدوا يسمعوني حتى للآخر. نستمعوا لك في كوكتيل مباشر كانت نجم قبل ما نسمعوا من عند. شنو تختار؟ كوكتيل مباشر. أيوة. شنو تختار؟ شو نقولوا؟ ياللي بعدك ضيع فكري، ارجع لي للقلب ضمك، جنني حبك يا عمري، حياتي في كلمة من فمك. ياللي بعدك ضيع فكري، ارجع لي للقلب ضمك، جنني حبك يا عمري، حياتي في كلمة من فمك. عرضوني زوز صبايا، واحدة في نار الأخرى شمعة ضوايا، هاكي النار.
ما شاء الله عليك. نستمعوا من عندنا، شنو تختار يا صدقي؟ كنا مع كوكتيل لضيفتنا المطربة التونسية سارة النويوي. مرحبا بك من جديد سارة، كنت تستمعي. يعيشك كنت في الاستماع وذكرتوني بأيامات حلوة في الرشيدية مع الفنان زياد غرفة، لأنه هو خطر بعد المرحوم الأستاذ الفنان طاهر غرفة معناتها تبناني نوعا ما الأستاذ الفنان زياد غرفة، اللي نحب نوجه له تحية من هالمنبر هذايا. وكملنا المشوار بعد معناتها بعد وفاة بوه، كملنا المشوار في الرشيدية. أيوة. وقدمنا العديد من الحفلات بالمسرح البلدي بالعاصمة، والحق لقينا نجاح كبير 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 بالكدا. الحمد لله. بدايتك وجدتي فيها صعوبات خاصة من العائلة ولا؟ والله الحقيقة ما وجدتش فيها صعوبات من العائلة كانت متفهمة معناتها، بالعكس كانوا مشجعيني بالكدا. واختي الكبيره معناتها كانت مشجعتني هي وبابا. قلت لك انا تعلمت الغنى والحروف والمد الكل من معناتها من والدي الله يرحمه، كان ذكار وكان يلمنا ونقعدوا في حلقات الذكر باش نحفظوا كل اللون هذاك نتاع البورده. واكتشف هو صوتي معناتها بالاغاني هذيك نتاع البورده، كما صلي يا رحماني، العديد من الاغاني معناتها من الموروث هذاك، موروث خاص جدا معناتها بعيد على المألوف وبعيد على التراث التونسي والكل. الهجرة لمصر هو من أهم أول ما نكتشف معناتها صوتي. الحقيقة ما كانش معارض أني نكون في ميدان الفن، الحمد لله. وبالعكس معناتها كان مشجعني بالكدا، وهو اللي قراني في الكونسيرفاتوار وأنا فرحانة برشا يا فضيلة أني أنا نكون موجودة لأول مرة على إذاعة قصة، على خاطر الحقيقة أول استضافة لي معكم، مرحبا بك. أول احتضان ليكم معناتها، إن شاء الله مش الأخيرة. فأنا فرحانة برشا بيكم. وانا فرحانه بصوتك، واذا كان بقيت حيه معناها ارزق ساستضيفك مره ثانيه يا ساره. يا لنا مرحبا بيك، وان شاء الله تقعد ديما ان شاء الله حيه بوجودكم. نعم. وبوجود اصوات الشاذه في الاذاعات الكل. بالعكس انا نحب راني وانا نثمن ونحط يدي على يد الاعلامي والاذاعي اللي هو معناتها ديما يمشي للاصوات الجيده والجميله نعم. معناتها يدافع على الاغنيه التونسيه. خلينا نشوفوا يا ساره شكون معنا. باهي نستمعوا لك في مقطع اخر من عندنا. لا مقطع من أغنية لسارة النويوي. سارة وي نسمع فيك، وكنا نسمعوا فيك زيادة. ايه انا عجبتني سرحتي مع الأغنية مع الذاكرة. كوكتيل حلو ما هو كوكتيل مزود راه. ايوه كوكتيل مزود. باش نطلبوا ميكن تغني لنا حاجات أخرى. معنا مكالمة نستقبلوها. ألو عسلامة أختي. عسلامة خويا. أهلا بيك، تحية ليك وللطاقم العمل معاك وللضيف المباشر. شكرا خويا. شكون معايا؟ معك محمد البحري من مدلوي. مرحبا سي محمد، اهلا وسهلا بك. شكرا اختي فضيله. عايشك. ايوه انا ما اعتقد فيما يخص المسابقه دكتور جعفر ماجد. به معك ضيفتنا ساره نويوي، فنانه تونسيه تربت على الرشيديه، تغني الالوان التونسيه الكل، المزود، الالوان الاصيله معناها لون صالحه وغيره، والالوان الجديده الاغنيه اللي على ايقاع الموسيقي وعلى اوتار العود. معك ساره، نجم تسلم عليها. مرحبا بك اختي ساره. يعيشك، مرحبا بيك ومرحبا بك. انا من نجم كان نقول اشكرك جزيل الشكر على انك تحفظي وتحفظي معناها على ما يبدو التراث الجنوبي، وانا باش نرد عليك. ايوه مرحبا. يا نانا ويا يما المسينه وجبت الفوسفات من المتلوي، ويا نانا ويا يما المسينة جبت الفوسفات من المتلوي، يا وخالي خدام حالو متنوي يما.
الله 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 الله، فنانين يا ولدي، فنانين اهالي الجنوب ويتفاعلوا، وما شاء الله عليكم، ما شاء الله ما شاء الله اصوات. لا تراثنا نحن في الجنوب راهو زاخر معناها، ما شاء الله عليك يا سي محمد، معناها خارقه العاده احنا هنا في الجنوب اختي. ما شاء الله عليك يا سي محمد. شكرا اختي فضيله، يعطيك الصحه. يعيشك. ما شاء الله عليك سي محمد، والله تبارك الله على صوته. نعم تبارك الله على صوتك. شكرا، عايشك، شكرا لك سي محمد، والى اللقاء. ساره، انت نحبوك تغني لنا توا لون اخر مباشر، توا تدندنينا في الدقائق، الوقت في ساعه مشي معاك. ايوه. مو انتم، انا تمنيت اقتراحات من لا عنا من المستمعين. يلا غالب من المستمعين. يلا قول انت. اقترحي انت، ما يصيرش بسرعه. يلا. يا خليلة يا خليلة، يا خليلة يا خليلة، يا ناسية الميعاد ميعادها كل ليلة، يا ناسية الميعاد ميعادها كل ليلة، والكواه الحب يا حليلة، ليلو يتعذب يتولى عنده ليلة يا خليلة، يا خليلة، يا خليلة. شكرا لك سارة. يعني الكثير من الفنانين اللي خيروا الهجرة إما لمصر وإلا لبنان، معناها خاصة مصر ولبنان، لأنه وجهة فنية في الحقيقة. ما نعرفش شنو السؤال، علاش سارة نويوي خيرت أنها تبقى في تونس؟ والله ارتباطي بالعائلة وارتباطي بأولادي والحقيقة، وارتباطي بهالأرض الطيبة هذه بلادي تونس، هو أكبر حاجة معناتها تخليني ما نجمش نخلي بلادي ونهاجر. معناتها الحقيقة نحب نخدم في بلادي وتراث بلادي، ومعناتها أنا الحقيقة متشبثة ياسر بأرض الوطن، ما نحملش الهجرة. فهمت؟ تأدي. أيوة. تنجم تكون فما ينجم احتمال اني نختار ولا ننتقي اغنيه ولا ناخذ اغنيه من برا، وفي وقت اللي والله ما معناتها يمكن. أيوة. يمكن ما نجمش نقول لك نجم ناخذ اغنيه من برا، وقت اللي انا نغني اللون التونسي والجبلي التونسي، الحقيقه نلقى روحي في بلادي خير من الهجره. نعم. سارة، الوقت معك يمر يعني، ولكن بعد باش تبقي تستمعي معنا المقطع آخر من الأنغام متاعك اللي مع سجلناهم. نشكرك برشا، شكرا جزيلا يعني على الحضور. أنا نشكرك زاد على الاستضافة، واللي أنت خممت فيا واللي أنت استضفتني، وأنا سعيدة جدا جدا بلقائي بالناس اللي أنا نحبهم، نحب ياسر أهالي قفصة، ونحب نسلم عليهم الكل فردا فردا فردا، ونقول لهم إن شاء الله يا ربي يعم علينا الصحة، وربي يتم علينا بصحتنا وبدنا، وإن شاء الله بلادنا بخير يا ربي، وانتم بألف ألف خير. إن شاء الله نشوفوك مهرجان البرج يا سارة، قدرة ربي إن شاء الله. علاش لا إن شاء الله. شكرا لك، بالنجاح والتوفيق في أعمالك، وإلى اللقاء. تصبحين على خير. أيضا مستمعينا شكرا لكم الشكر الجزيل. كنا مع بعضنا في المنوعة هذه. اللقاء كان مع الفنان العربي الممثل محمد رياض في الساعة الأولى. حكاية نغم كانت حكاية أغنية يعني قارئة الفنجان لعبد الحليم حافظ، الأغنية اللي كان يتشائم منها برشا عبد الحليم حافظ، واللي كان يظن اللي هي باش تكون نهايته معها. أيضا كانت معنا قبل حين يعني الفنانة التونسية سارة النويوي. برشا أنغام، برشا ألوان، برشا محبة منكم، برشا محبة منا. شكرا لكم، نتواصلوا مع بعضنا، وإن شاء الله الخير والبركة في كل دار، النجاح للأصدقاء والصديقات. الطريق سلامة، خاصة طريق سلامة إن شاء الله ليكم. انتبهوا للطريق، انتبهوا لصحتكم، شوية احتياطات، نغسلوا يدينا وين نمسوا سيارة وإلا أي حاجة، ننتبهوا. إن شاء الله السلامة للجميع من المرض اللي يدور الكورونا، الوباء العالمي، إن شاء الله ربي يحميكم منه. شكرا لكم وإلى اللقاء.